صلاة قبل النوم قبل أن أنام أريد أن أصلي لك يا إلهي أريد أن أقول لك بأني أنا أشكرك على هذا النهار أريد أن أقول لك بما أنا أصعر بما أنا أحس تجاهك يا إلهي بما أنا أعيش شعورا قد ظهرته تجاهك يا إلهي أنا أتكلم معك وأعرف أنك تسمعني أعرف أنك تراني تشعر بما أنا أقول لك يا إلهي كل الطاعة والمحبة لك يا إلهي كل التقدير لك يا إلهي كل الوفا وكل شيء أنا أحبه وأملكه في هذه الدنيا هو ملك لك يا إلهي إن حياتي بدأت عندما أنا خطيت نحوك عندما أنا بدأت بإيماني بك عندما أنا كرست حياتي لأجلك كانت حياتي سوداء لا يوجد فيها نور الآن أنت نورت بصيرتي الآن أنت جعلتني أكون شخص يمتلك كرمات شخص يمتلك قوة روحانية شخص يمتلك نفوز وسلطة وحب ووفا شخص يمتلك النعمة شخص يمتلك كل شيء تمناه منذ زغر أنا أحبك لأنك تسمعني لأنك تدعمني لأنك تقدم لي المعرفة والمحبة لأنك تعيش معي حياتي تسكن بداخلي تسكن جو قلبي تسكن بعقلي وعيوني ولساني أنت حياتي أنت روحي أنت فؤادي أنت جسدي أنت كل شيء أنا أحبه وأملكه في هذه الدنيا إن حياتي أصبحت حياة عندما أتيت لك يا ربي يا إلهي أنا كنت جاهلا كنت أعمى لا أنظر لا أعرف شيء لا أعرف ما كنت أفعل والآن أنا أصبحت بفضلك يا إلهي أعرف الصح أعرف النجاح أعرف القدرة أعرف كل شيء كنت أتمنى أن أعرفه منذ زغري أنت نورتني بالمعرفة أنت هديتني إلى طريق النجاح إلى طريق الإيمان أنا أؤمن بك أنا أعبد اسمك أنا أمجد لطفك أنا أمجد عرشك أنا أمجد اسمك يا إلهي يا إلهي أنت تعرف بأني أنا أحبك أنت تعرف بأني أنا كرست حياتي لأجلك أنت تعرف بأني أنا أعيش لكي أعبدك يا إلهي كل ما أريده منك أن تساعدني أن تقويني أن تجعلني أعيش حلمي أن تهديني على معرفة الأمور معرفة أمور الذي أنا أريد أن أعرفها أريد أن أراها أريد أن أعيش حياتي لأجلها أريدك يا إلهي أن تعطيني كل شيء أتمنىه منذ زغري منذ بداية طريقي منذ بداية حكايتي أنا حياتي أقدمها لك أنا حياتي لا تساوي شيئا دونك أنت ربي أنت إلهي أنت الإله الذي يسكن قلبي بك أنا أؤمن لك أنا أعيش لك أعيش حياتي لك أقدم أنا نفسي لك أكرس كل شيء أملكه في حياتي يا إلهي أنا عبدا لك أنا عبدا لقدراتك أنا عبدا عندك يا ربي يا إلهي أنا أحبك أنا أحشق أحشق الطراب الذي أنت مشيت عليه يا إلهي أعرف أنك تشعر بما أنا أقول لك الآن يا إلهي لأني أنا أتكلم بصدق من داخلي تأتي كل كلمة تظهر على لساني تأتي من أعماقه أنا لا أكذب بما أقول إن كلامي يأتي من قلبي قلبي يقول لك قلبي يصلي لك قلبي يشعر بكل شعور أشعره تجاهك يا ربي يا ربي أريد أريد منك حياة النعيم أريد منك كل شيء أنا أتمناه من أجل إسعادي إن حياتي كانت سيئة منذ البداية والآن أصبحت جنة بفضلك يا ربي بفضلك يا إلهي بفضلك أنا أعيش أحلامي أعيش طموحي بفضلك أنا أصبحت شخصا يحترم نفسه شخصا يقدر التعب الذي يتعب لإظهار الطاعة لك يا إلهي أنا أتعب لكي أفرحك تأتي من داخل قلبي عقلي يفكر بها وقلبي يشعر بكل كلمة تظهر على لساني تجاهك يا إلهي أنت تسكن جسدي تسكن تسكن عقلي تسكن قلبي تسكن معي تعيش حياتي أنت الذي أنا أؤمن به أنت الذي أنا أعيش حياتي لأجله أنت الذي أنا حياتي لا تساوي شيئا دونه بك أعيش طموحي بك أعيش أحلامي بك أعيش حياتي الهنية بك أطمح نحو نجاحي بك أنا أفتخر بك أنا أرفع رأسي لك أنا قدمت حياتي لك أنا كرست حياتي يا إلهي أشكرك الآن سأخطب لكم أيها الناس الذي تسمعوني أريدكم أن تعرفوا بأن الله بأن الرب يسكن بالناس الناس يعيش بداخلهم حب الله افعل خير لأجل الله افعل كل شيء تتمنا لنفسك ولغيرك لأجل الله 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 يطلب منك أن تعبده أن تصلي له أن تعيش حياتك لأجله أنا أعيش لأجل ربي أنا ضحيت بكل شيء لأجل ربي أنا أفتخر بربي أنا أفتخر وأقدس ربي أعبد ربك إن كنت تريد أن تعيش الحياة أنا الهنية أعلم بأن الحياة هي عبارة عن وقت أنت تقضيه وسوف تذهب كما أتيت من المكان الذي أنت أتيته منه إلى هذا العالم يوجد عالم آخر يعيش معنا يعيش معنا ونحن لا نراهم هم جنود الله هم الله أعبد الله أعبد كل شيء يطلبه منك حب الله إن الله يعيش بداخلك إن الله يحبك كما أنت تحبه إن خطيت نحوه خطوة هو يخطي نحوك خطوة عين أخطي نحو نجاح أخطي نحو الفرح أخطي نحو التفاؤل أخطي نحو كل شيء أنت تحبه في هذه الدنيا الله عنده كل شيء أنت تحبه في هذه الدنيا أخطي أخطي نحو نجاح أخطي نحو حب الله أخطي نحو كل شيء يفرحك ينير بصيرتك بالمعرفة ينير وجهك بنور الفرحة بنور الوفاء بنور الهدى بنور كل شيء تتمناه في حياتك أنت تتمنى أن تعيش السعادة تتمنى أن تعيش الفرح افرح من كل شيء تصل إليه وتصنعه في يومك لأنك يوما ما سوف تنظر إليه وتفتك وتفكر باللحظات التي كنت تعيش بها في وقتا ما أعلم أيها المستمع بأن الحياة هي عبارة عن وقت تقضيه لأجل طاعة ربك لأجل حب وإيمان بربك آمن بربك وآمن بنفسك لأن ربك يعيش بداخلك يعيش بداخلك قلبك وعقلك يشعرون به عندما تفعل الخير سوف تشعر بربك عندما تنظر إلى نفسك في المرآة وأنت فرحان سوف ترى ربك عندما تبكي دموع الفرح سوف ترى ربك عندما تفعل شيء لأسعاد غيرك سوف ترى ربك ربك يسكن بداخلك ربك يعيش معاك حياتك أنت تعيش لأجل إسعاد ربك كل شيء تفعله يفرح منه ربك إن كنت تفعل الخير ربك سوف يفرح منك وإن كنت وإن كنت تفعل السوء سوف يزعل منك ربك آمن بربك لا تؤمن بأي شخص سوى ربك آمن بربك قدم حياتك لأجل ربك كرس حياتك لأجل ربك لأجل عبادة ربك لا تفعل الزنا لا تفعل السوء لا تفعل أي شيء لأجل المال لا تسرق لا تنهى لا تحكي على الناس وهم ليس موجودين لا تسرق لا تدني تدني لا تدني نفسك لأي شيء سوى عبادة ربك أعبد ربك لأن ربك سوف يقدم لك كل شيء تتمناه في حياتك النجاح يأتي من ربك والفرص تأتي من ربك وكل شيء يأتي من ربك ربك هو الذي كتب لك حياتك مجده قدسه كررس حياتك لأجله فكر به انظر لكي تراه عندما تنظر إلى نفسك وأنت فرحان سوف ترى ربك عندما تنظر إلى نفسك بنظرة تفاؤل سوف ترى ربك ربك يقدم لك التفاؤل والنجاح والصعادة وكل شيء أنت أنت تريده من هذه الدنيا هذه الدنيا هي لعبادة ربك لسعادة ربك افعل كل شيء يريده منك ربك لا تعمل سوى لأجل اسعاد ربك يومك يومك عبارة عن عمل أنت تعمله لأجل عيشك إن كنت تؤمن بربك عيشك يأتي من عند ربك سوف تتأمل لك كل شيء تتمناه وتريده في يومك ربك يقدم لك الطعام الشراب الأكل المحبة الحب النوم العمل كل شيء ربك هو الذي يقدمه لك كما كتبه لك على جبينك مكتوب حياتك الحياة الذي سوف تلعيشها مكتوبة هنا أنت لا تراها أنت لا تراها تشعر بها تفكر بها تعيشها لحظة بلحظة تعيشها لأجل إسعاد ربك أعمل كل شيء يريده يريده ربك أعمل لكي يفرح منك ربك عندما يفرح منك ربك سوف تفتح أبواب السعادة أبواب الجنة لك على هذا الكوكب على هذه الأرض أنت تعيش يومك بالساعة والدقيقة لكي ينتهي يومك وتذهب إلى النوم واليوم الآخر سوف تعيد الذي عشته في اليوم السابق الأيام هي دقائق ساعات شهور سنوات هذه هي الحياة لكن كل شيء سوف ينتهي في دقيقة دقيقة واحدة تنتهي حياتك سوف تموت يوما ما وأنت أنت لا تأخذ معك شيئا من هذه الدنيا سوف تذهب وحيدا سوف تكون وحيدا سوف تعيش حياة ثانية سوف تكون شخص آخر تعيش نفس الحياة الذي عشتها ولكن عند ربك عند ربك في السماء يوجد حياة ثانية في السماء يوجد الناس الذي نحن نحبهم الذي نحن قد عشناهم وهم سبقونا وهم يعيشون يروننا ونحن لا نراهم نشعر بهم نشتاق إليهم نبكي عندما نتذكرهم إن هذه الحياة لا تساوي شيئا سوى عبادة الله عبادة الله هي كل شيء في هذه الحياة المال يزاء وكل شيء يزاء إلا عبادة الله تبقى في القلوب تبقى على الجبين تبقى في العقل تبقى في العيون تبقى على اللسان تبقى بداخل الروح الجسد يندفن في الطراب ولكن هذه الروح تذهب إلى خالقها تذهب إلى الرب الذي خلق البشر الذي يعيش بالبشر البشر يعبدون الرب ويؤمنون بالرب ويقدسون الرب الناس الصالحين الناس الذي تخاف غضب الرب منهم تخاف عندما يغضب الرب منهم حياتهم حياتهم سوف تصبح جحيم حياتهم هي ملك الرب هو الذي يتحكم بها هو الذي يحركها هو الذي يقدر أن ينهيها ويقدر أن يحييها هو الذي بإمكانه فعل كل شيء في هذه الدنيا في هذه الحياة في هذه الظروف أنا كنت شخصا فاشلا شخصا لا يملك شيئا كنت غبيا أمشي وراء أوهام أمشي وراء الأموال أمشي وراء أحلام كئيبة أحلام بعيدة أحلام لا يمكن أن تتحقق بيوما ما والآن أصبحت أملك حب الله حب الله حب إيمان وطاعة لله أنا أمتلك كرامات من الله أمتلك حب الله أنا أشكر الله على كل شيء يفعله لأجلي يقدمه لي أنا كرست حياتي لعبادة ربي لعبادة إلهي لعبادة الإله الذي أعطاني روحي الذي يسكن بداخل جسدي الذي حياتي لا تساوي شيئا دونه هو الذي أعطاني النور جعلني أعيش شعور كنت أتمناه منذ سنين جعلني أكون شخص يطمح بمستقبل أفضل يطمح بحياة أفضل حياة تكون لعبادة ربه لعبادة الإله الذي أعطاني كل شيء تمنيته منذ صغري منذ بداية حياتي كنت أعيش حياة رفاهية وعند منتصف حياتي حياتي انقلبت انقلبت والظروف جعلتني أبعد كل البعض عن ربي والآن أنا أخطي إلى ربي إلى إلهي الذي أنا أؤمن به الذي أنا كرست حياتي لأجله للذي أنا أعبد اسمه الذي أنا حياتي لا تساوي شيئا دونه له الفضل له الحب له الطاعة له كل شيء أملكه في حياتي إن حياتي ملكك يا ربي إن حياتي هي حياتك يا إلهي يا إلهي أنا كنت غبيا كنت فاشلا كنت آما لا أرى لا أسمع لا أعرف والآن بدأت أن أراك بدأت أن أعرف وأشعر بحبك أنا الكاهن رافيال طانيوس دابريست رافيال طانيوس أتكلم معك يا إلهي أنا أمجدك يا إلهي أنا أكرس حياتي لأجلك أنا كرست كل شيء أملكه في حياتي لخدمتك يا إلهي بك أنا أمنت بك أنا أعيش حياتي ولك سوف أموت في نهاية حياتي أشكرك يا إلهي على هذا النهار أشكرك يا إلهي على كل دقيقة جعلتني أعيشها في هذا النهار أشكرك يا إلهي لأنك ساعدتني وكنت لي عونا في هذا النهار أشكرك على كل شيء تقدمه لأجلي في يومي وفي حياتي وفي نومي أريد منك أن تجعلني أنام نوما هنيا نوما بعيدا كليا عن الكوابيس بعيدا كليا عن أي شيء يجعلني أستيقظ وأنا ليس فرحان أشكرك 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 على لطفك أشكرك لأنك تسمعني أشكرك لأنك تؤمن بي كما أنا أؤمن بك أشكرك لأنك قدمت لي جعلتني صنعتني كل شيء تمنعته منك أنت قدمته لي لك سوف عيش إلى الأبد يا إلهي يا إلهي أشكرك على هذا النهار أشكرك لأنك جعلتني أعيش سعادتي في هذا النهار أشكرك أشكرك يا إلهي تصبح على خير تصبح على خير يا إلهي